طيب خلونا نروح المغرب. واحنا هنا متعودين نتكلم بمنتهى الصراحة. الشاشة دي شعارها الحقيقة والأمل. فالحقيقة هي النبراس بتاعنا. النهاردة في أخبار جاية من أديس أبابا ومن المغرب من الرباط، تخلي بصراحة أي مصري بيحب بلده يخاف على أمن البلد، يخاف على أمن البلد القومي، ويقف كده ويفكر 1000 مرة. احنا بصوا يا جماعة مبدئيا عشان نحط القواعد وعشان تبقى الناس كلها معانا، أهلنا في المغرب وأهلنا في مصر، احنا مش بنهاجم حد، لكن بننقل واقع بيحصل موجود، ما نقدرش نخبي عينينا أو نقول احنا مش شايفينه. الناس بتتكلم عنه كمان، ومش بتتكلم عنه داخليا، الناس بتتكلم عنه داخليا وخارجيا. طيب واحدة واحدة وبالراحة. هو الخبر بيقول ايه؟ الخبر بيقول زي ما حضراتكم شايفين على الشاشة: المغرب يفعل اتفاقية مع إثيوبيا لتدريب عناصر الجيش الإثيوبي داخل مدارسه العسكرية. طيب أنا عايزكم تاخدوا بالكم من كلمة مهمة جدا في هذا الخبر وما تعدوهاش ولا تمروا عليها مرور الكرام. هستأذنك يا أبو ناصر لو نجيب الخبر تاني. كلمة يفعل، المغرب يفعل يعني مش بيوقع أو اتفق أو أبرم اتفاقية. ليه بقول لكم كده؟ هتفرق معانا جدا في السرد. ليه؟ هو كان في حاجة قديمة ودلوقتي بتتفعل، تقريبا هو ده مربط الفرس. يعني الموضوع باختصار ما بقاش مجرد كلام على ورق. التدريب بدأ فعلا لعناصر الجيش الإثيوبي داخل الأكاديميات العسكرية المغربية. طب انت قلت لنا يفعل ليه؟ هقول لك لأن توقيع الاتفاق رسميا كان في يونيو 2025 في الرباط في المغرب. الاتفاق اللي توقع في يونيو النهارده بنشوف نتيجته في يناير 2026، تفعيل لهذا الاتفاق. اجتمعوا في أديس أبابا لجنة عسكرية مشتركة، بدأوا يحطوا خارطة طريق للتعاون. هنتدرب مع بعض ازاي؟ التعاون التدريبي والعسكري هيكون عامل ازاي؟ هنبحث علميا وعسكريا، وحتى مجال الطب العسكري أصبح موجود على الطاولة. طيب احنا مش بنتكلم بقى عن تعاون اقتصادي وتبادل تجاري او الكلام ده كله، لا، انا بكلمك عن دعم فني وعسكري لدولة كلنا عارفين موقفها ايه من مصر في ملف بالنسبة لنا هو الحياة، ملف وجودي اسمه سد النهضة. لو جينا بقى نبص على المانشيتات اللي بتوجع وتقلق، ودائما وابدا الصحافة الأثيوبية شاطرة قوي في ان هي تظهر هذه الملفات، لقينا صفحات إثيوبية طلعت تقول لك وبكل بجاحة، أهو صفحة إثيوبيا بالعربي بتقول إيه؟ المغرب يوجه صفعة سياسية جديدة لمصر ويتحالف عسكريا مع إثيوبيا. ده تسخين، ده تسخين ونفخ في النار. ليه بقى؟ العلاقة بين المغرب ومصر علاقة حب واحترام وتقدير، مفيش ما بيننا وما بين أهلنا في المغرب أي عداوة، ولكن اللي عايز يصنع هذه العداوة هو من يستغل هذه الأمور وينفخ في النار عشان يبدأ يعمل فرقة. طيب أنا هنا عندي بس عتاب بسيط على مصر. هو احنا ليه متأخرين بقالنا كتير قوي في إنشاء علاقة مع المغرب تتخطى علاقة الحب والود والاحترام لعلاقات مصالح وارتباطات؟ مش عايز أسبق الأحداث، تعالوا نكمل مع بعض ونشوف. الصحفي السوداني علي ود الشيخ بيتساءل، وهو يعني كما وصف هذا التساؤل أنه تساءل بذهول: إيه اللي بيحصل في القرن الأفريقي؟ المغرب بيضع قدمه داخل المنطقة ويعقد اتفاقا عسكريا مع إثيوبيا. طيب هنا بقى لازم نقف ونسأل السؤال
لصناع القرار في السياسة الخارجية المصرية، الناس اللي بتقعد وتفكر وتشوف وتتعاطى مع هذه المعطيات من العالم والدول وبيقعدوا. احنا المفروض كده يعني، احنا بلد كبيرة اسمها جمهورية مصر العربية وعندنا ناس ووزراء ولجان ومخططين وخبراء. عايز اسألهم اقول لهم احنا فين؟ واحنا هنا اقصد مصر، احنا فين؟ ليه العلاقة مع المغرب وصلت الى هذه المرحلة؟ بقينا واصلين دلوقتي لمرحلة يا جماعة عندما يذكر مصر والمغرب الآن يقول لك حسام حسن اتكلم عن الجماهير المغربية ونزل وشاور، ده الجماهير المغربية عملت مش عارف ايه في مباراة ايه، ده الجماهير المغربية كانت بتشجع. بجد يا جماعة؟ انت متخيل ان انا بنزل معاك من ملف وجودي وملف حياة وارجع اكلمك في كورة وتصريحات لمدير فني المنتخب ورئيس اتحاد بيبعت جواب شكر للمغرب على التنظيم؟ ايه ده يا جماعه ده؟ فين الاتفاقيات؟ فين اتفاقيات عسكريه؟ فين الاتفاقيات الاقتصاديه والتجاريه؟ الاثيوبيا اللي جايه من اخر الدنيا تروح للمغرب وتعقد وتوقع، والنهارده في 2026 تبدا تفعل ويبقى في تواجد وتدريبات عسكريه وتبادل خبرات امنيه وعسكريه واستخباراتيه، واحنا لسه قاعدين بنشوف حسام حسن غلطان ولا ابراهيم حسن اللي غلط ولا الصحفي اللي غلط في حسام حسن ولا المغرب بيشجع مين. عيب. انا سؤالي هنا لاصحاب القرار، لماذا تاخرنا؟ والله يا جماعه قعدت انا وفريق العمل قبل الحلقه قلت لا تعالى يا عم استنى يا عم، جمهوريه اكيد يا عم مصر عامله اتفاقيات. مين قال بس ان مصر والمغرب ما فيش ما بينهم اتفاقيات؟ قعدنا نبص يا جماعه والله العظيم كل ما نعمل سيرش ونبحث نلاقي طلع لنا حسام حسن وجمهور المغرب. عيب. والمؤتمر الصحفي ما شفناش اتفاقيه عسكريه، ما شفناش تدريبات عسكريه، ما شفناش تبادل معلوماتي، تبادل استخباراتي، تبادل امني. دي كارثه، لازم نفوق. في تاخر في هذا الملف في العلاقات المهمه والحيويه والاستراتيجيه لمصر مع المغرب. نفوق. وان تاتي متاخرا خير من الا تاتي. اثيوبيا جت من بعيد قوي وانت عندك مشاكل مع اثيوبيا، طب ما تشوف ايه اللي ناقصك في الملف ده وتشتغل عليه. كمان الصحفي جمال محمود كتب ايضا وقال لم تكن مصر معاديه في يوم من الايام للمغرب، ولكن المغرب اثرت ان تصطف للمحور المعادي لها في المنطقه وتدرك مقدار الحرب التي تشنها اثيوبيا ضد مصر بمساعده اسرائيل ودوله عربيه اخرى. اليوم وقعت المغرب اتفاقا امنيا مع اثيوبيا. لا انا بس بصلح لحضرتك وبقول لك مش النهارده وقعت المغرب اتفاقا امنيا مع اثيوبيا، في توقيعات قديمه، ولكن ما حدث اليوم هو تفعيل لتلك التوقيعات القديمه اللي كانت في 2025. جبت الكلام ده منين يا عم احمد؟ ما بجيبش حاجه من عندي، نرجع بالتاريخ لورا شويه، وتحديدا في 25 نوفمبر 2025. وايضا التوقيت وهذا التاريخ كان على هامش اجتماعات الانتربول ال 93. قعد عبد اللطيف الحموشي مدير الامن المغربي والجنرال ديميلاش ميكائيل مفوض الشرطه الاثيوبيه ووقعوا اتفاقيه لتعزيز التعاون الاستخباراتي. يعني الكلام ده ايه؟ مش جديد، الكلام ده بالتاريخ اللي انا قلته لحضرتك بالظبط. يبقى احنا هنا لما انا قلت لك تفعيل، فرق كبير جدا بين توقيع دلوقتي وتفعيل، عشان في ناس برضو مخها ممكن يوديها لحاجات صغيره بتحصل اليومين دول فيقول لك شفت بقى المغرب بتبدع هنا وتعمل ايه؟ لا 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 لا، مفيش الكلام ده. الكلام ان الدول بتشوف مصلحتها من زمان ومن فتره وبتشتغل وبتبدا بقى تفعل هذه الاتفاقيات. طب في تفاصيل الاتفاق ده كان ايه يا جماعه؟ ايه الخطوره في تفاصيل هذا الاتفاق؟ تفاصيل الاتفاق ده ان هيكون في تبادل معلومات استخباراتيه حساسه، خلي بالك. طيب بس كده؟ لا، مكافحه الجريمه العابره للحدود، وكمان تطوير قدرات الشرطه. الاتفاق ده يا جماعه لم يكن مجرد كده اتفاق عابر، لا لا لا، ده كان نتيجه وتتويج لمجهود كبير جدا ومسار بدأ من يونيو اللي قبله لحد ما وقعوا وفعلوا اتفاق تعاون عسكري وعملوا لجنة عسكرية مشتركة، والمغرب وقتها قرر ان هو
يبدأ تنقل خبرات المغرب الأمنية لشرق إفريقيا. إثيوبيا قالت إيه؟ أبوابنا كلها مفتوحة، أهلا وسهلا. فتحت أبوابها للتحالف الاستراتيجي الجديد اللي هنحكي لكم دلوقتي. رحلة ال7 شهور في التعاون بين البلدين. رحلة 7 شهور في التعاون بين البلدين. وابدأ معاك في يونيو 2025. بدأت الحكاية بزيارة وزير الدفاع أثيوبيا للرباط. وقعوا اتفاق عسكري شامل. هذا الاتفاق كان يشمل التدريب والتصنيع الدفاعي وكمان نقل التكنولوجيا. وفي نوفمبر 2025 في مراكش في المغرب تم توقيع مذكرة تفاهم استخباراتية لمكافحة الجرائم الإلكترونية والإتجار بالبشر. والتحرك الأخير والتفعيل كان في يناير 2026. وده أول اجتماع للجنة العسكرية المشتركة في أديس أبابا. بس أنا معلش عندي كلمتين لازم أقولهم بكل حب والله وبكل غيرة ووطنية على بلدي. إحنا هو شايفين المغرب الشقيق ومعاها إثيوبيا بيتحركوا بخطوات ثابتة. اتفاقية عسكرية في يونيو، اتفاقية استخباراتية في نوفمبر، يناير 2026 بدأوا التنفيذ على الأرض. وإحنا يا جماعة يعني مش بنضرب في حد ولا زعلانين من حد. إحنا بنستنكر إن المغرب تدور على مصالحها، وده حقها الكامل المشروع لكل دولة ولكل نظام أن يبحث عن مصالحه ونفوذه. أنا عندي سؤال وبقوله بمنتهى الصراحة: أين نحن يا سادة؟ إحنا فين؟ مصر فين من المشهد ده؟ المغرب بلد شقيق بيربطنا بيهم تاريخ وعلاقات وحب. ليه ما يكونش بقى في تنسيق أعلى؟ بيتوج هذا الحب والتقدير والاحترام بتنسيق أعلى بين القاهرة والرباط، يمنع بقى أن العلاقات تروح لمناطق تزعلنا. ليه بنسيب مساحات فاضية غيرنا يملاها؟ اتأخرنا في القرن الإفريقي وقالوا لنا جاي لنا بعد إيه؟ النهاردة اتأخرنا مع المغرب الشقيق، فتيجي إثيوبيا من بعيد عشان تملى هذا الفراغ. لما نشوف تعاون عسكري واستخباراتي بالشكل ده مع دولة بيننا وبينها ملفات حساسة ومعقدة زي إثيوبيا، لازم يا جماعة نراجع نفسنا. هل احنا قصرنا في تحسين علاقتنا مع المغرب؟ هل محتاجين دبلوماسية أنشط تلم الشمل العربي في مواجهة التحديات خاصة في هذا التوقيت؟ والله لا نهاجم أحدا، احنا عايزين بس نفهم وبنستفهم مع بعض. اثيوبيا بتبني تحالفات ذكية جدا في القارة، والمغرب أصبحت شريك أساسي لإثيوبيا. ده أدعى بقى إننا نسأل فين الثقل المصري في هذا الملف؟ وليه في برود كده؟ ليه في برود في بعض الملفات مع الأشقاء في المغرب يخلي المشهد يصل إلى مثل هذه الاتفاقيات؟ نتمنى أن نعد درس جيدا وأن نتحرك وبسرعة شديدة جدا لرأب هذا الصدع ولتوطيد العلاقات أمنيا واستخباراتيا وعسكريا حتى بعد هذا الإعلان وهذا الملف.